السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أعزائي المنتسبين إلى دورة الطيران العمودي المحترف أو المتقدم، وهبوط الطوارئ المقدمة من أكاديمية الطيران بمنتديات ليال المسافرين. اليوم إن شاء الله راح نكون مع درسنا الأول، وهو الطيران والتحويم على ارتفاع منخفض من سطح الأرض. الحين بعد ما قمت بالإقلاع سوف أحافظ على ارتفاع منخفض أو قريب جدا من سطح الأرض. آه، طبعا الغرض من هذا الدرس هو إتقان الطيران بالقرب من الأرض، وتقديرك للمسافة وتفاعل يدك مع الكولكتيف أو الثروتل حقك اللي في الجويستيك. هذا طبعا راح يساعدنا في تكوين هبوط محترف وصحيح، وأيضا هو يعتبر الخطوة الأولى من خطوات الأوتوروتيشن أو الدوران الأوتوماتيكي. طبعا الغرض من هذا الفيديو هو تدرب وترجمة ما يحصل في أو ما يحدث في الواقع على المحاكي، عن طريق يعني محاولة التناغم مع الطائرة، إنك فعلا تبدأ تفهم الطائرة وتتحكم فيها على ارتفاع منخفض. الغرض من الفيديو طبعا تعليمي، انك تتدرب اكثر من ان الفيديو فيه محتوى علمي، لكن بس حبيت اوضح بعض النقاط اثناء مشاهدتك لهذا الفيديو. النقطة الاولى هي عند آه، الطيران بالقرب من الارض، راح يكون كل نظرك على الارض وليس على الجوجز او العدادات حق الطائرة. يعني بيعتمد على الفيجوال أكثر من الانسترومنت. في حالة أحب أوقف الطائرة راح أرفع النوز وأخفض الكولكتيف، وبعدين لما الطائرة تبدأ سرعتها تقل أرفع الكولكتيف مرة أخرى، لكن طبعا بالمقدار اللي يخليها تظل قريبة من سطح الأرض. النقطة الثانية اللي أبي أوضحها هي طبعا أن على الارتفاعات المنخفضة والسرعات المنخفضة يعني راح يكون اعتمادي في تغيير مسار الطائرة على الرادر تريم أو مروحة الذيل أو الدواسات التي تكون عند قدمي الطيار. هذه الدواسات طبعا راح تفيدني في إني أغير مسار الطائرة، راح تفيدني في تقليل سرعة الطائرة أيضا. عند السرعات العالية يعني أستطيع أن أقلل من سرعة الطائرة عن طريق آه، تغيير مسار الطائرة يمينا أو يسارا قليلا. في نهاية هذا الدرس إن شاء الله راح يتم تجميع جميع هذه النقاط مع بعضها لتكوين هبوط ناجح أو هبوط محترف. أنا الحين أتقدم بالطائرة آه، ناحية الهليباد. راح أخفض سرعة الطائرة، طبعا تكلمنا عن هذه النقطة سابقا. راح أقترب من الأرض أكثر، والحين باستخدام الرادار أضبط الطائرة كي تهبط بشكل صحيح على حرف الاتش. أرجو أن تكونوا قد استفدتم من الدرس الأول. طبعا التطبيق هو ما يهمنا إن شاء الله في النهاية الحصول على نتيجة مطلوبة.